أصمت، وتظل صفحات البوح فارغة لا تملأها كل تلك الثرثرة التي أحدث بها نفسي، وتظل الصفحات فارغة إلا من سطور الدمع الذي ذرفته أعين المعاناة، سطور تئن بلا أنين وتصرخ حرقة بلا آه. أصمت حين يحتاج الكلام إلى حروف غير تلك التي أعتادها، إلى كلمات لا تشبه التي سمعتها، إلى معان أعمق من تلك التي أستطيع الوصول إليها. أصمت لأن الصمت هو الحل الوحيد، هو الكهف الذي ألوذ به من صخب البوح وضجيجه. أصمت لأغادر مجالس المنافقين والنمامين، أصمت لأغادر حصار اللغة وأتمرد على قيود النطق، وأمضي إلى مناطق الصمت الرحبة حيث لا حدود ولا قيود.